إذا هنا بلاغ ديال وزارة الداخلية ووزارة الصحة. هاد البلاغ اللي خرج اللي حنا مازال متأكدناش من مصداقية البلاغ. إذا هاد البلاغ السيدي كيقسم المغرب لجوج مناطق على حسب الحالة الوبائية، يعني على حسب شحال الحالات كيتسجلوا، على حسب اكسيتيرا. دونك غادي تكون عندنا جوج مناطق ديال التخفيف ديال هاد الحجر الصحي. غنخفوه على حسب جوج مناطق. كاين مناطق اللي غيكونوا في منطقة التخفيف رقم 1 وفيهم إقليم جهة الشرق، يعني جهة وجدة، السعيدية اكسيتيرا، في كيك. كاين جهة بني ملال، خنيفرة، تافيلات، سوسماسة، قلميم وادنون، الساقية الحمراء، إقليم واد الذهب، فندق ضيق، تطوان، فحص أنجرة، الحسيمة، الشفشاون، وزان، مكناس، إفران، مولاي يعقوب، صفرة، بولمان، تاونات، تازال، الحسيمة، خميسات، سيدي سليمان، سطات، سيدي بنور، شيشاوة، الحوز، قلعة السراغنة، الصويرة، الرحامنة، أسفل، يوسفية. إذن هادو التخفيف رقم 1. هادو غنهضرو عليهم من بعد شنو الحوايج اللي عندهم وما عندش المنطقة رقم 2. منطقة التخفيف رقم 2 هي اللي كتضم أغلبية المناطق الصناعية بزاف في المغرب، منها طنجة، كازا، الرباط، المناطق اللي تعرف كثافة سكانية كبيرة وفيها بؤر باقين بزاف. كنذكر منهم طنجة أصيلة، العرايش، فاس الحاجب، الرباط، سلا، صخيرة، تمارا، قنيطرة، الدار البيضاء، المحمدية، جديدة، النواصر، مديونة، بن سليمان، بن رشيد، مراكش. إذن هادو اللي باقي فيهم الحالة الوبائية باقا معرفاش واحد الاستقرار، باقا مرتفع. إذا هنا شنو غادي إن هاد المنطقتين بجوج عندهم الحق في استئناف بعض الأنشطة الاقتصادية، يعني بعض الأنشطة اللي كتكون عندها فوائد اقتصادية على المستوى الوطني. من هذه الأنشطة الاقتصادية كاين التجارية، الصناعية، الصناعة التقليدية، بحال الصناعة اللي كيديروا الصناعة التقليدية، المهن الصغرى، تجارة القرب بحال تنقولو الحوانت، ليفريزون اكسيتيرا. كاين المهن الحرة والمهن المماثلة، وكاين إعادة فتح الأسواق الأسبوعية. هذا هو الجديد في هاد الأنشطة كاملين. هاد في الأسواق الأسبوعية اللي غيوليو يتحلوا ما عدا المطاعم، المقاهي والحمامات والسينما والمسارح. هادو اللي كيعرفوا واحد اكتضاد، هادو ما غاديش يتحلوا، ما عدا أننا ممكن أنك تعطي الطلبيات على برا. مثلا اللي غياخد قهوة ياخدها على برا ولا يتوصلها له للدار، بحال المطاعم. اوكي. اذا شنو هما الحوايج اللي غيكونوا في المنطقة رقم 1 وما غيكونوش في المنطقة رقم 2؟ او نبداو بأول فرق، هو أن الناس اللي في المنطقة رقم 1 ما يحتاجوش لذاك الرخصة الاستثنائية اللي عطاها لهم المقدم. إذا هذيك ما كيحتاجوهاش الناس ديال المنطقة رقم 1، بينما كيحتاجوها الناس ديال المنطقة رقم 2. إذا الخروج يقتضي التوفر على رخصة استثنائية للتنقل في المنطقة رقم 2، يعني الناس ديال مراكش، فاس، الرباط اكسترا كلهم خصهم هاد الورق. غتكون واحد الحاجة الثانية اللي هي مهمة، اللي هي الإغلاق. وقت الإغلاق ديال المتاجر غيكون في 8 مساء. هذا بالنسبة للناس ديال المنطقة رقم 2، بينما المنطقة رقم 1 ما عندهمش هاد الإشكالية ديال الإغلاق، يعني ما عندهمش يكونش إغلاق. النقل الحضاري العمومي غيكون فيهم بجوج،
يعني غيتحركوا الطاكسيات، غيتحركوا الأوتوبيسات، غيتحركوا الكيران جو بونس، ولكن مع احترام قواعد وشروط السلامة الصحية وكذلك التباعد الاجتماعي. يعني غيكون فقط نسبة ملء ديال 50% من الطاقة الاستيعابية ديال هاد الوسائل. غيكونوا كذلك شروط أخرى بحال منع تجمعات الحفلات الأفراح الزواج، هادشي هضرنا عليه قبل. بالنسبة للمنطقة رقم واحد غيكون عندهم واحد ليكسيبسيون اللي هي كذلك أنهم غيقدروا يستافدوا من قاعات الحلاقة. يعني الحلاقة ممكن يفتحوا في القاعة في المنطقة رقم واحد وما يستافدوش في المنطقة رقم جوج. ممكن يخرجوا كذلك المناطق الفضاءات العمومية والمنتزهات، يعني حدا البحر، ممكن أنك تمشي تجري، ممكن تخرج وليدات إكسيتيرا. هادو كلهم ممكن يكونوا في المنطقة رقم واحد. كذلك المنطقة رقم واحد كتستافد من الأنشطة الرياضية الفردية. يعني ممكن تمشي تجري، ممكن تمشي في البيكارة ديالك، ممكن تمشي بالدراجة الهوائية. يعني هادو كلهم كيستافدو منهم المنطقة رقم واحد. واللي خصنا نعرفو هو أنه ممكن كل أسبوع يكون إعادة ديال دراسة المناطق. تقدر تكون في المنطقة رقم واحد وتولي في المنطقة رقم جوج، وكما تقدر تكون في المنطقة رقم جوج وتولي في المنطقة رقم واحد، يعني على حساب الحالة الوبائية ديال كل منطقة. مثلا فلا إلا توقفات عدد الحالات المسجلة والأمور ولا تخدم مزيان، تقدر تخرج من المنطقة رقم جوج وترجع للمنطقة رقم واحد اللي هي مزيانة. داكوغ، وكنتمنى كلشي يستافد من هذا الفيديو.